بحلم بحد يحبني، ياخدني في حضنه، يطبطب عليا، يحن عليا. الحب مش حاله تروح وتيجي، ولا كلام في اغاني نسمعه ونقعد نعيط. بني ادم اللي عامل فيها فرعون متجبر ومتكبر، وهو شويه عطل. احنا في مجتمع قاسي جدا. انا ما بحبش الحاره دي، كرهتها، كرهت كل الفقر اللي عشته فيها. انا كنت فاكره ان الفلوس هي الامان، وعمال ادور عليها وعمال اجري. انا اتبهدلت. ان اكثر الالوان وضوحا هي اللون الاسود، وان العيون التي تتمتع بقوه ابصار خارقه ليس لها اي معنى مع القلوب المسلمه. اللي بينا عقد. ممكن تسيبيني لوحدي؟ كلنا كلام فلوس. احنا ما بنخلفش. Thank you.